سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. Bon البنات، لهنايا la vidéo تاع نهار اليوم يعني راح تكون mélange. Bon لهنايا كنت درت المحاجب، بصح ما صورت لكمش بزاف، c'est-à-dire صورت لكم فقط مقتطفات باش ما تجيش شوية la vidéo طويلة. لهنايا كنت نطيب في المحاجب و en même temps كنت ندير فيه لاتاي. شوفوا حنا البنات لاتاي جربوه بالماء البارد، شوفوا يجي احمر ويجي هايل، يجي عاقد خير من الما الحامي. Voilà، لهنايا البنات كنت درت عشية تاعي، يعني كنت غير وحدي. Voilà، وهنايا نروحو la deuxième journée اللي هي فقره العناية اللي احنا البنات كامل نحبوها. شوفوا البنات، حبيت نهضر لكم يعني شوية خفيف على هاد le gommage و le masque تاع Kaliderm. شوفوا هو هايل، يعني هو هايل، وكيما شفتوا في les réseaux كاع يهضروا عليه. Mais الحاجة اللي ماشي شابه، شوفوا البنات، اللي عندها la peau mixte et sensible ما ننصحهاش، parce que علاه؟ فيه العطر وفيه الكحول. كيما نعرفوا البشرة الحساسة هذو زوج يعني اعداء البشرة الحساسه. Donc اللي la peau تاعها هكا غير ما ننصحكش تشري، parce que انايا ما خرجش عليا. Voilà، و bien sûr كي نحكو على العناية نحكو على les cheveux، كيما نعرفوا بالخوف يزيتو. لان هيك راح نغسل شعري. Bon البنات، انا نغسل ب Ultra Doux، يعني vraiment shampoing مليح les cheveux bouclés و les cheveux frisés. لهنايا بعد ما غسلت شعري كنت درت l'après-shampoing. Voilà، كما نعرفوا حنا l'après-shampoing ما يندرش في الفروه، يندر فقط في الاطراف. شوفوا البنات، اذا حبيتوني يعني نحكي لكم بصفة عامة على la gamme Ultra Doux كتبوا لي في les commentaires. لهنايا بعد ما شوفوا ما كنت غسلت شعري bien، شوفوا البنات، غننصحكم واحد العفسة قالتها لي coiffeuse، surtout اللي عندهم القشرة، كي تغسلو شلو bien، شلو très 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 bien. كل ما شللتو الشعر القشرة يعني بالتدريج غادي تروح لكم، وكي جربتها لقيتها صح. Voilà، يعني donc اللي شعر فيها القشرة كي تغسل شعرها تشله bien. لهنا البنات شوفوا الريحة ما نحكي لكمش. شوفوا من الاخر، حتى اللي ما عندهاش زعما كيما نقولوا باش تشري la gamme، تشري فقط هذه ال crème de soin. شوفوا البنات، اقسم بالله يا البنات ديك الريحة من البعيد تتشم، و même temps الحاجة اللي مليحة c'est que شعرك يبقى 3 jours maximum، يعني minimum 2 jours يبقى يريح بهذيك الريحة الهايله. Voilà، هنايا بعد ما كنت كملت الدوش كنت درت ال glycolique acide. Voilà، يعني باش نفتح فقط كاش مناطق، voilà هكاك، surtout الرقبة انا نستخدمها بزاف. Donc البنات، بالنسبة للتبييض انا ما شفتش يعني résultat waouh كاع، mais يفتح لك شوية. Donc بالنسبة la peau تاعها sensible ما نصحش بها. ولهنايا كنت لبست هاد la robe بعد ما دوشت. Voilà، جاية فيها les fleurs، يعني تعبر على انا. شوفوا البنات، في الصيف وفي الربيع وكاع نحب نلبس فقط الحوايج اللي فيهم les fleurs باش نحس بلي صح صح راني في الصيف. Voilà، لهنايا كنت نوجد واش نلبس. Voilà، كنت ديت هاد le caftan. شوفوا البنات، هذا جابوه لي في ال fiançailles تاعي. هذه هي. انايا كنت ندير في هاد ال vernis في البوردو. شوفوا البنات، يعني كان خاصني foncer على هذا، mais malheureusement من زهري ما لقيتش. ومن بعد كينا بينا كنت درت كريم ترطيب، هذه حاجة ضرورية surtout اللي ما يشربوش الماء. وهنايا كنت نوريكم في les talons تاعي. شوفوا البنات، انا ما بغيش هذوك المفتوحين من قدام، وهنايا حبيت نوريكم التفاصيل تاعه. شوفوا، غادي نعطيكم واحد النصيحة صغيرة هكاك باش تكون حوايجكم شابين وتعرفوا تشرو: ركزوا على التفاصيل. كي تركزوا على التفاصيل راح تلقوا روحكم شريتوا حاجة propre، حاجة هايلة. يا ناس تحط روحها وانا قلبي حبها الكيات، يا ناس تحط روحها وانا قلبي حبها الكيات. اللهم صل على النبي والسلام، اللهم صل على النبي. تكون خلصت la vidéo تاعنا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ان شاء الله ربي يسخر لها ويسخر للجميع. وحده راهي مقبله على الزواج باذن الله. سلام.